شهيتي شي شوربة ساهله ماهله؟ اجي نحضروا هادي على الطريقة التركية لذيذة بزاف ما تشبعوش منها. غادي نحتاج لواحد الطنجره غندير فيها زيت الزيتون. بالنسبة للكميه كتبقى على حساب الكمية اللي بغيتو ديروها على حساب عدد افراد الاسرة. غادي ندير بصله صغيرة نشحرها مزيان، وغادي نضيف فص ثوم نشحر كلشي مزيان، معلقه كبيرة صلصه الطماطم او معجون الطماطم، نحرك كلشي مزيان، نقلي مزيان. ضروري هاد المرحلة باش تجيكم الشوربة بنينه. بطاطا صغيرة، جزرة صغيرة، وغادي نضيف العدس الحمراء اللي مغسوله مزيان ومصفيه، نشحر كلشي مزيان. هنا غادي نضيف عندي مرق اللحم، توابل خرقوم، البزار والملح، وغادي نضيف الماء الساخن اللي يغطي لنا هذيك الكمية يغطيها لنا، وغادي نغطي الطنجره ونخليه حتى يطيب، راه دغيا كيطيب. من بعد غادي نطحن.